راح اقول لك فرد شيء. شوف، الولد والبنية داخل الأسرة دائما عيونهم وآذانهم يم أبوهم وأمهم. أحيانا الأب والأم ما يدرون، ما ملتفتين، بس الولد والبنية عيونهم وين شابحة، آذانهم وين متوجهة؟ للأب والأم. تشوف أكو بعض الأطفال خطية مرعوبين، من السئلة ليش مرعوب؟ يقول لك البارحة سمعت أبويا وأمي يصايحون وصار ضرب. إذا تلاحظون أكيد شايفين هاي الصورة، بعض العوائل من يوصل الموضوع إلى أنه الزوج يضرب زوجته ويستخدم العنف، تشوفون الأطفال يقومون يبكون، يقوم يصرخ الطفل، صح لو لا؟